حول ولا قوة اختي نوال، وحق الرب والله الا خرجوا على الوقت، والله الا خرجوا على الوقت. غادا ب 2000 درهم في الصداق وكتقول لك لا حنا مشينا بالنيه. تاش بالنية مشات؟ على كون ما خادكش هذاك راك باقا عند بواك. اش من نيه؟ راه كنعرفكم انا زي في حياتي درتو المستحيل، ما مشيتو ما خليتو شوافات، ما خليتو باش تزوجتو. توريني انا بناتي الزينات اللي صيدتوهم يا البومات، الله يعطيكم الحبس. صيدتو بناتي، هزوا نيوفهم، في الاخر صدقت لكم يا البومات. كتلقايها هكا كديروا مع الزهر. علاش؟ حيتاش بومه طالعه ب 3 كيلو ديال الخضرة مخلطه، بومه بومه. ولا كيقول لها العيالات شافوا راسهم بالمشاكل اللي فيهم وبنقاط الضعف اللي فيهم، شافوا راسهم رجال. على من؟ على من؟ شكون اللي عطاهم الصلاحية؟ البومات. البومات عطاهم الصلاحية لانهم يكونوا رجال، حيتاش امنت بالخضره وانها تاخذ فلوس الحمام. يا البومه رخصتي بناتي، بناتي اللي عطاهم الله الزين والهيبة رخصتيهم. ولا حتى هي داخله معاك، اش غدير اذا عمت هانت؟ اش غادي دير؟ ما عندها ما دير. حتى هي عندها عندي كتقول خويا كمال اش غدير؟ شو الوقت كي دايرة؟ شوف زيف حياتي اش داير فينا، الله يعطيهم ما ياكلوا في هذا النار. زيف حياتي كتر كتر والو، ما حتى حاجة ما كتعرفوا ليها، حتى حاجة ما كتعرفوا ليها. نجمه 6 تعطيوها صليه شي حاجة اخرى، الله يعان مالهم. ها عيقتي كاع عام اللي جاي يلقى جالسة عند مول الدجاج. اويلي شو باش تعقل راسها في خريه، وما كان مول الدجاج زدتي في الدجاج وما كنت على هو اللي زايد فيه بومه، فهمتي؟ بنتي انا غتمشي عند مول الدجاج تقول لي علاش زدتي في الدجاج؟ عارفه الدجاج مول الدجاج راه كيربح فيه 3 دراهم، لا حول ولا قوة، حتى هو كاري المحل وكيدور في العجلة حيت خاد بومه، فهمتي؟ هي اللي كتجي عنده هو واخد بومه وكتجي عنده البومه كتقول ليه وما كزدتي في الدجاج. معاهم تهضر مع البوليزاريو، تهضر معاهم، فهمها وخلي انت خدمتك وخلي هذا وطاقة اللي عندك عطيها البومه. زيف حياتي اش دار، اش دار زيف حياتي رخص الوقت، زيف حياتي رخص الوقت. والله انا كنبكي وحق الله الا كنبكي على بناتي اللي ما عندهم زهر، والله الا كنبكي قسما بالله الا كنبكي من الداخل. بناتي قراو فهمتي وادي وبزاف د الحوايج، وفي الاخر فهمتي ولا الراجل كيقول لها مالك مالك احسن منك مالك. علاش؟ حيت زيف حياتي لابس زيف حياتي مصيبة كحلة، دار جلابه évasée وتم غادي، وكيلبسوا شي لوان موف خضر شيبي، فهمتي شي حاجة سماوية ما كايناش على وجه الارض، لون خراوي لابسه هي، وكتقول لا ديال اللون اللي خرج دايرة الزيف في لون الصباط في لون. قتلتيني في صحتي وحق الرب، ما ساهمتي في اقتصاد والو والو والو، مصيبة كحلة. يبان لها محل فيه الضوء والله لا دخلت ليه، فهمتي؟ دايرة الدراقه امنه هي مع الدص، كتبقى في الدص تمشي عند مولي الفراشة، حتى كتبقى مع مولي الفراشة حياتها كاملين. ويلي قالت لك لا، ويلي قالت لك هذيك وداك الشيء ياك الشيء كيفاش مفرشهم، كيقول على 60 ريال، فهمتي؟ 60 ريال هو دوك الكراسن ديال 60 ريال اللي كتلبسيهم انت اللي مامنه بهم الشريفيه. وكي دايرة هاد البركة اللي غتلبس هاد الكرسون كي دايرة؟ ها واش حنا دابا هادوك اللي داروا معمل واختاروا الثوب واختاروا بزاف د الحوايج باش يديروا كرسون ب 30 درهم ولا ب 60 درهم، غنعادلوهم مع وحدين حنايا خدامين noir في المكازات وكيعطيو الكراسن ب 60 ريال، كي غنعادلوهم تي؟ ها ما كتامن لا بوماده لا بواقي شمس، لا كتامن بدواء الفار بدواء الفار ودواء الطوبه ودواء الدبان. تحية لبناتي، بركة بركة عليكم. وفقصتني والله تتفقص اليوم عاد، قسما بالله تتفقص، تهز ليا ال tension والحواليس ما بقيتش كنشوف، وديك القهوة قدامي ما شربتهاش. والله ما نكذب عليكم، علاش انا دابا انا مرتاح. لا خاصهم يعرفوا دابا غالطين. غالطين. راه الفقر راه ماشي هو الاسلام. باش نكونوا واقعيين، راه الفقر راه ماشي هو الايمان. هادشي راه غلط. باش نكون لك، راه بزاف د الحوايج خاصكم تعرفوهم. راه قلة الشيء راه ما كيعنيش انك انت مسلمة ولا طيبه. راه بزاف الناس غالطين، كيصحابوا على ان انا غاده في سترة الله وفي سترة حيتاش انا باغا، لا، حيتاش انت الوقت شداتك. باش نقول لك، راه ماشي مرا ما عندها ما تلبس ولا ما عندها ما تاكل راه كتعني انها بنت الناس ولا نيتها صافيه. لا، غلط. ربي كيعلم ما في القلوب، فهمتي؟ كيعلم ما في القلوب. والله سبحانه وتعالى قال: ان من عبادي من لا يصلح له الا الفقر ولو اغنيته لافسدت حاله، وان من عبادي من لا يصلح له الا الغنى ولو افقرته لافسدت حاله. ربي راه حكيم وعليم. عندك شحال من وحده لابسه باراشيد وكتصحاب راسها مؤمنه، والله لا، الا من اتى الله بقلب سليم. بغيتي ولا كرهتي، فهمتي؟ قلب سليم. راه لا صلاتك لا اعمالك، عمري قلبك بالله. بشوية عليك. حنا وحده هازه عائله ومشات تغربات ودات امها للحج ووقفت مع بواها وخرجت خوها من الحبس وصيفطت لبوها الفلوس باش يدير السبيطار. نقارنوها معاك انت البومه.